السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ بخير؟ صحتكم لاباس؟ كلشي بخير؟ اليوم الحمد لله بعد ما سالينا الاشغال ديالنا الحمد لله كلشي داز في امان الله. اللي كاين اللي وجدت ليه في الموعد، كاين اللي وجدت ليه قبل الموعد، نشاركوها معكم قبل ما نديوها ان شاء الله. وهذا الصالون اللي كنا ورينا لكم، درنا ليه l'emballage باش يمشي داكشي نقيقي لبلاصتو، يوصل على حقه وطريقو. المخيدات هما هادو جمعناهم في ميكا. الصالون الاخر هو هذا، هو مجموع العبير ديال الخشب. قرب لي على الزواقه، ال vernis على حقه وطريقو. الزواقه جات مخدومة بالروبو، حاجة مزيانه. ال vernis مزيان، يعني دوز يدك vernis على حقه وطريقو. فما جات الزواقه راه طلعت ما شاء الله، حتى اللوين خدمناه في la teinte، ما درناش الصباغه. la teinte كيجي زوين، كيحافظ على اللوغو ديال الخشب. المهم داكشي تيبقى اختيار ديال ال client، اللي بغى شي حاجة كنخدموها عليه، اللي بغى في الصباغه تنخدموها، اللي بغى في la teinte تنخدموها. التكايه طلعت على هذا الشكل هذا، التكايه طلعت ما شاء الله. هذا بالنسبة للصالون ديال الخشب. الناموسيه هي هذه بال coffre ديالها، حتى هي طلعت ما شاء الله. ديما كنحاولوا نديروا هذه المسافة اللي خاوية لداخل باش كتبقى المطله مجموعة كيف كنوريكم دائما. بالنسبة لل coffre ديالها mécanisme حاجة مزيانه، الداخل ديالها راه مخدوم صحيح، كتكون هذه على حسب الصح باش كتشد الصح ديالها. الجناب كتحط على هاد الباكيطات ديال الجناب باش الغلاقه كتبقى شاده راسها مزيان. ال mécanisme كيف العادة، mécanisme حاجة مزيانه، متر وعشرة باش كيجيو شادين الغلاقه مزيان. الشدة كيف العادة مخدومة من نفس الثوب، كتجي صحيحه ومزيانه، كتعطي حتى واحد الديكور اللي هو زوين. بالنسبة للزواقه خدمنا على هذا الشكل هذا ديال السيجار، طلعت ما شاء الله. والمفاجاه ديال اليوم اجوا تشوفوها، اجوا زيد معايا يا جماعة، زيد. صالون طلع ما شاء الله ما شاء الله صراحة. خدمنا في هذا اللوين ال gris، gris فاتح، طلع زوين. درنا ليه ال socle ديال الليطر، درنا ليه في هذا اللوين ديال ال marron، طلع مهرش شوية، يعني عطى واحد الجمالية للصالون. بالنسبة لهاد la partie هادي قسمناها على ثلاثة، يعني هذا من طبيعة الحال تيكون اختيار ديال ال client، يعني كنتراضاو عليه ونتفاهموا عليه عاد تنخدموه. قسمناه على ثلاثة، جا في هذا المنظر هذا. وهاد الجهة الاخرى خدمناها simple، يعني طرف واحد. اللوينات اللي دخلنا في الصالون هما هادو. من هاد اللوين هذا جوهره اللي عطى واحد اللمسة زوينة. خدمنا هاد اللوين الاخر تيعطي واحد ال brillant حتى هو زوين، عطى واحد اللوين حتى هو زوين، جا assorti مع ال gris. وهاد الصنيديق اللي درناه الوسط هذا عطى ديكور، وفي نفس الوقت كيمكن الانسان يكون جالس ويحط شي حاجة هنايا، او لا كاين ال prise هنا يشارجي التليفون، يتحط التليفون فوق الخشب احسن ما يتحط فوق l'éponge، كيجي انيق وزوين وتيعطي حتى واحد ديكور زوين، تيفرق ما بين الصالون، وعطى واحد المنظر اللي هو زوين. جا assorti مع ال socle ديال التحت، جا بهاد الطريقة هادي. وكيف العادة الحاجة اللي ما كنساوهاش ديما وهي ال coffre. كيف العادة هنا كلشي وال coffre راه قلنا ولا من الضروريات، يعني راه اي واحد كنوريوه الفكرة، كنقترحوا عليه الفكرة، كتعجبو كنخدموا ليه ال coffre. هذا ال coffre وهذا قرب اسامة باش يبان، وملي كيهبط راه ما كيبقاش باين باش كان انه coffre. سمحوا لينا كنوريوكم هادشي بالزربه، راه نظرا لضيق الوقت ما كاينش الوقت نوريكم هادشي بالزربه، وتنحاولوا نشاركوا معكم هادشي هذا. حاولوا تعطيونا الراي ديالكم كيف جاكم هاد الصالون هذا، نتمنى ان شاء الله يكون الاعجاب ديالكم. بالنسبة la qualité ديال l'éponge كيف العادة، راه l'éponge كنخدموا به حاجة مزيانه، 33 كيف العادة HD arrondi ب l'ABS. توب كنخدموا دائما بتوب qualité مزيان، anti-tache qualité مزيان. اللوان راه كيبقاو اختيار ديال ال client، كل واحد تيختار اللون اللي بغا. وبالنسبة لهاد les motifs اللي كنهرسوا بهم الصالون كيف كنقول لكم دائما، اما كيكون اختيار ديال ال client واما كيكون اختيار. ديالنا حنايا، حنا كنزينوا الصالون وكنعطيو واحد اللمسة من عندنا، وبهكا تيطلع الصالون بهذه الجمالية هذه كما كتشوفوا. بالنسبة نشارك معكم واحد شوية ديال اللوينات. كاينه هذه بالنسبة les petits coussins، نشاركوا معكم شوية ديال اللوينات، قربوا لكم المسافة حتى la qualité ديال الثوب. هادو هما الشكيلات اللي كنخدموا بالنسبة les petits coussins، هادو اللوينات اللي كنخدموا بالنسبة للوان ديال الصالون، ال beige، ال marron، ال gris، زرق ملكي، خضر ملكي. هادو بالنسبة حتى هما داخل، يعني يقدر يتصاوب به الصالون، يقدر يتصاوب به ال petits coussins. هادو qualité يات مزيانين بالنسبة للثوب، بالنسبة للناموسيات، وبالنسبة حتى للصالونات. هذا واش اجي نوريهم هاد الناموسيه هادي. تفضل معايا اسامة. هاد الناموسيه حتى هي نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. نفس الخدمة ديالها ديال الكري، جاو بحال بحال، نفس الطريقة. قبل ما نسالي كنبغي نقدم الشكر مرة اخرى لكاع الناس اللي كيساندونا في la page ديالنا وكيشكرونا وكيديروا تعاليق زوينة وكيبارطاجيو مع الاصدقاء ديالهم مع الاحباب ديالهم. كنبغي نقول لهم شكرا بزاف وشكرا للجميع، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، ونتمنى هذا الشيء هذا يكون الاعجاب ديالكم. السلام عليكم ورحمة الله.